السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen, j'espère que vous allez bien, ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم حبيت نهضر على واحد النقطة خوتي، نقطة هامة بزاف بزاف تخص المجتمع تاعنا حاليا. والله غير صراحة الحاجة اللي تحيرني، 2026, on est en 2026، مازال عندنا هاد les défauts, des grands défauts. مانيش عارف، العالم يتجه للامام وحنايا رانا نديماريو marche arrière. ما راناش نديماريو مع العالم، رانا نديماريو marche arrière. شفتو واحد يمشي marche arrière، يديماري marche arrière؟ حنا هذاك هو، حنا رانا نديماريو marche arrière. هذه هي. المشكل هذا، النقطة هذه، هو تبذير الأكل في رمضان، في شهر رمضان. علاه يعني، علاه الناس هذه اللي يتبدر في الماكلة؟ علاه هكذا؟ علاه ثم رمضان، شهر رمضان دايرينو للماكلة، شهر رمضان دايرينو للهفاقة. هذه هي. شهر رمضان هو شهر التوبة، شهر الغفران، شهر الجهاد، شهر القرآن، شهر الصلاة، شهر العبادات، شهر العمل، شهر الاجتهاد، شهر طلب العلم. يا اخي في السنة تاعنا النبويه، الرسول صلى الله عليه واله وسلم الغزوات تاعو كلها دارها في شهر رمضان، صح ولا لا؟ لا، كل المعارك تاع الرسول صلى الله عليه واله وسلم والصحابة اللي كانوا معاه، كل المعارك كانت دفاعية في شهر رمضان، صح ولا لا؟ لا. Donc فهموني يرحم والديكم، depuis quand ولينا حنايا رانا نشوفوا partout منذ بداية الشهر الكريم دايرين الناس، دايرين كاع الناس شغل festival تاع المواكل. كاع ولاو يهضرون على الطياب، كاع ولاو مانيش عارف انا، كاع ولاو ال chef de cuisine ودايرينها غير على الماكله. ما فهمتش انا مانيش فاهم صراحه. الى بكم رمضان دايرينو على الماكله، لا تصوم، الا تصوم باش تسمان. Déjà حتى الصيام راهو عنده ضوابط، يعني باش تصوم ماشي تصوم في الصباح باش تعمرها العشيه، كيما نقولوا المعدة تاعك تخرب لها جد امها، parce que حتى الصيام وكيفية الصيام وطريقه الصيام وكيفاش تفطر وكيفاش تاكل هي عندها ادب، هي عندها كيما نقولوا طريقه كيفاش تمشي بها. حنايا غير ملي ادى المغرب هما هفق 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 هفق، ياكلوا حتى الكرش تاعهم كيما يقولوا تبلوكها، وبعد كي يروح المسجد يقول لك اني الدوخه، اني ب l'estomac. غد من داك الصباح يقول لك انا اني بكرشي، اني بالكولون، اني بكذا. Mais c'est normal, c'est normal، اكو تاكلوا بلا حساب، اكو تاكلوا بلا وقت. هادو مواكل، هادو سكاكر، هادو مانيش عارف زلاليف، هادو كدا. وش بيكم يا ناس؟ خفتوا الخير يخلاص. شهر رمضان، شهر رمضان ماهوش شهر تاع مواكل. من المفروض شهر تاع رمضان même كي واحد كي ياكل، كي يفطر، الافطار يكون عنده اكل بسيط. هذا هو. يقول لك يا اخي ديما يقولوها في المدارس، يقول لك شهر رمضان تانيك الغني لازم يحس بالفقير، الغني يحس بالفقير. ماشي كي تجوع نهار كامل بالصيام برك، حتى في الافطار لازم تاكل كما يقولوا حس واش تقدر، شوية شويه، شوية شريبه، شليضه، حبه بوراك مثلا هكا، ولا زوج بوراكات، فتيته لحم الحلو ولا فتيته حميس، normalement هكذا، فتيته منا فتيته منا، كيما يقولوا التبناج، فهمتوا؟ والبركة في القليل. حنايا واحد يجيب لك 20 خبزه، واحد جايب لي 7 كيلو تاع الزلابيه، واحد مدخل لي انا بيادن، زوج بيادن كبار تاع الزيتون. هنا ازمة تاع الاكل هذه ولا كيفاه؟ الناس تاكل بعينها. والنفايات حاشاكم عافاكم الله، غد من داك ها النفايات، صحاب النظافة كي يجوا ينقيو واش يلقاو يا خوتي؟ هذا بريوش مرمي، هذا قلب اللوز مرمي بالبايط، هذه la pâtisserie، هادو مانيش عارف انايا les cigares. هادوك تاع بالكم الماكله، الخبز ما نهضروش، الخبز ما نهضروش، الماكله لا كتربوا فيها التبذير هذا. عباك بلي ما يجوز لكمش، والله ما يجوز لكم، عباكم بها هذه الماكله اللي راكم تبدلوا فيها في شهر رمضان. بالك لو كان ديروا الماكله اللي رانا نرميو فيها في المزابل عام complet، لو كان كومباريوه مع شهر رمضان، بالك شهر رمضان المأكولات، بقايا المأكولات اللي ترمى في المزابل أكثر من العام complet. شتو خاوتي؟ عباكم الخبز، الخبز، الخبز برك، خليو غير الخبز اللي راهو يترمى خاوتي في الزبل حاشاكم. لو كان نطم كاع هذاك الخبز اللي يابس، هذاك الخبز اللي يابس كاع نطموه، نصدروا لكاش بلاد la Chine ولا تخدم لك به شكاير شكاير تاع la chapelure ويولوا يصدروا فيه. هذاك الخبز هذا كاع يدرسوه الناس تخدم به la chapelure، la chapelure هذيك اللي طيبوا بها الدجاج وطيبوا بها la chapelure وطيبوا بها الفلوندر. لا حول ولا قوة إلا بالله. واش نهضر واش نخلي؟ I have no comment honestly، I have no comment. ما تتلف لك واش تهضر واش تقول واش، يعني نفس العادات نفس الطبايع نفس. وزيد شهر رمضان الكريم شهر تاع خدمة تانيك، ماهوش تاع ماكلة ونضرق نهار كامل وفي الليل السهرات مع الدومينو والكارطة. Non ça c'est pas، هذا ماشي شهر رمضان، ماشي هكذا، ما يعقبلكش. وفي النهار تدراقد. Normalement شهر العبادات، الخدمة راهي عبادة اخوتي. وشهر رمضان normalement الواحد يقلل النوم، ما كاش رقاد بزاف، ساعتين 3 سوايع 4 سوايع maximum بين الفطور وبين السحور وبين واحد يكيليبري روحو شويه. Normalement السحور واحد كي ينوض يسحر يكمل السحور يدن السحور، تروح تصلي الفجر، تتكل على ربي، تروح تسترزق، هذاك هو النهار تاعك يبدا. هذا هو شهر رمضان حنا اللي نعرفوه، تكل على ربي. هاي العبادة الحقانية، عبادة تاع الصلاة وعبادة تاع تروح تدي قوت اليوم، تروح تخدم، تروح تتعب، ربي ما يأجركش هكذاك برك. نروح نسحر ونعاود نولي نضربها برقدة حتى قبل 5 تاع العشية، ساعة قبل ما ينوض المغرب، وكي نوض مرون. هذا هو رمضان، هذا هو الصيام عندكم. واحد ينوض يدبز على الدخان، واحد ينوض يدبز على الشمة، واحد ينوض يدبز parce que راهي ناقصاتو قهوة. وين انا رايحين؟ هذا ماشي رمضان خوتي، سمحوا لي. انا هذا des carnavals في تشرا. Alors là التبذير، تبذير تاع الماكله. واحد يخرج رمضان ياكل بعينيه، الناس تاكل بعينيها. يا خويا شري قيسك على قناعه، القناعه وين راهي القناعه؟ كاين ناس مساكن، كاين ناس مساكن ما لقاوش الماكله، والله ماكله النهار ما لقاوهاش مساكن. كي طحت تشري خويا اختي، راك تسمعوا في الفيديو هذا، نهار اللي طحت تقضي، كي طحت تتقدى في السوق في رمضان، تفكر هذوك الناس اللي في غزة مساكن تحت الحصار، تحت العراء، تحت الجوع، تحت العطش، تحت البرد، تحت الثلج، تحت السخانة، خيمهم مقطعة، ديورهم مهدمة. تفكروا الناس هادو مساكن خاوتي. الماكلة اليوم يا إلا كلاو نهار شهر ما ياكلوش، تحت القصف. خموا شوية على الناس اللي ما عندهمش خاوتي، خموا شوية على الناس اللي ما عندهمش، خموا على الزوالية، خموا على اليتامى، خموا على المحرومين، خموا على المستضعفين. كاين الناس اللي ما لقاتش واش تاكل. قبل ما نروح نشري، قبل ما نروح نبدر في السوق، نشري هادي نشري هادي، باش au lieu نشري 10 خبزات. لا لا خويا، نشري 2 خبزات، خصوني 2 خبزات في النهار، نشري 2 خبزات pas plus. انا نروح نشري 8 خبزات، علاه؟ Parce que شميت ريحه الخبز غلبني رمضان، راح نشري 8 خبزات ولا راح نشري 10 خبزات، علاه؟ سما تاكل زوج والباقي يروحوا للزبل، علاه هكذا علاه؟ Alors لا، صحاب القلب اللوز وصحاب البريوش وصحاب الحلاوه. والزلابيه والبقلاوه والمقروط و. علاه هكذا علاه؟ لا صراحة خوتي، والله العظيم حرام هاد الشيء اللي راكم ديروا فيه، والله غير حرام، حرام عليكم، حرام. ما تخافوش ربي، ما تخافوش ربي في رمضان هذا، ما تخافوش ربي، اتقوا الله. نتوما تصوموا بكروشكم ولا تصوموا؟ اللي يصوم يصوم قلبه، اللي يصوم يصوم صيام خالص لله، ماشي يصوم بكرشو ويصوم بعينيه، ياكل بعينيه اللهفة. هذا ماشي صيام، هذه راهي لهفة. هذه تشوفوا الناس كل يوم عمال النظافة راهم يشكيو، ها الدجاج هكذاك محمر مرمي حاشاكم في الزبل هكذاك بالاخر، ها بالسنيوات تاعهم، القلب اللوز بالسنيوات مرميين، ها البقلاوه لداخل الشكاير هكذا مازال هكذاك بالعسل تاعها يرميوها، الخبز ما نهضروش، الزلابيه هكذاك خاوتي الشكاير هكذاك مقطعين معمرين بالزلابيه هكذاك مرميين لداخل في الزبل. عيب خوتي، عيب والله غير عيب، عيب موضوع التبذير هذا، عيب. هادشي لازم يحبس، هادشي لازم يحبس، parce que عباك شهر رمضان راح نتوما حترجعوه الشهر السخط. ربي يسخط عليكم في رمضان، ربي يسخط عليكم في رمضان على التبذير هذا تاع النعمة اللي راكم تبذروها يوميا. صراحة خوتي، بنادم اللي يتربى، والتربية ماهيش غير تربيه اجتماعية. الصيام ماهوش غير جوع وعطش، الصيام راهو تعب، الصيام راهو صبر، الصيام راهو تربيه الروح وتربيه القلب. حتى اللي يصوموا هادو اللي يزعفوا، هذا راه زوج نشوفوا بعض الناس يداوسوا، دوك نفطر عليك، هذا راه زوج دوك نفطر عليك، ايا دوك نفطر عليك انتيا، ايا دوك نفطر عليك انتيا. علاه انت صايم للناس؟ انت صايم للناس ولا كيفاش؟ هذا رياء هذا يا اخي الدين تاعك يقول لك كثير من الامور يكون فيها الرياء، الا الصيام اللي ما فيهش الرياء. انتم الصيام خلاص راكم خرجتوا فيه الرياء، وتعرفوا شنو الرياء؟ الذين هم يراءون ويمنعون الماعون، المراءون وما ادراك ما المراءون. الا كي تقول لي نفطر عليك ونفطر عليك وخلي الناس اللي تطيح واللي صديقي كي تصوم من المفروض ماشي غير الامتناع عن الاكل والشرب، non، حتى ضبط النفس، la discipline داخله فيها، تربيه النفس، تهذيب النفس. عباك باللي الصيام كذلك، الصيام اللي يعرف يتمشى، الصيام الجوع يرق القلب، يطهر القلب تاع بنادم. حنا واحد صايم تلقاه يتداوس، يعرش في كل دقيقة، دوك نفطر عليك، دوك نفطر عليك، دوك. هذا الصيام، هذا ماشي صيام. الا تصوم وتداوس مع الغاشي كاع، وتداوس مع اهلك، وتداوس مع خوتك، ما كان لا تصوم خويا، ما تصومش، ما تصومش خويا. وعلى الذين لا يطيقونه فدية طعام المسكين. الا شرحك ما تقدش عليه، لا تصوم وتعيي روحك وتمرض الناس اللي معاك. الا انت رمضان يخربطك، علاه تفسدها على الغاشي؟ علاه؟ كاين الناس اللي صايمه بنيتها، كما يقولوا الناس اللي تحوس تجوز نهار تاعها كما يا ايها الناس، على والو يداوسوا على هادي، على صراحة. وهادو اللي راهم يخدموا، ولا راهم يبنيو، ولا راهم كما يقولوا الاسلاك الامنية اللي راهم دخلوا، و l'armée والدبلوماسية، واللي يخدموا في les étrangers، هادو واش نتوما خير منهم؟ هادو تاني راهم يصوموا ولا ما يصوموش؟ هادو spécial، هادو واش يقولوا؟ ولا طبا كيفاش؟ خمو مليح. واحد كيصوم دائما يقول لك في الكره الارضية دي مانيش وحدي، كاين اللي راهم خدموا اعمال شقه وصايمين وصابرين، parce que عارفين قيمة الصيام. علاش يقول لك للصائم اجران، للصائم اجران، هذاك الحديث يقول له للصائم اجران، ياك؟ حنايا ما رانا ما بعاد، انا بعاد كل البعد صراحة خوتي، رانا بعاد. التبذير تاع الاكل في رمضان يزيد باضعاف المضاعفه. الطنان، القناطر تاع الخبز في كل ولاية، قناطر تاع الخبز في الزبل حاشاكم في المزابل. هو غير الشهر يبدا، الشهر الكريم يبدا يزيد هبالكم. سمحوا لي خوتي، هذا ماشي شهر رمضان. هنا رانا نشوفوا اللهفه، هنا ما راناش نشوفوا العباده، ما راناش نشوفوا العبادة والتربية والتهذيب والخدمة رانا بعاد بعاد، كما قال لكم واحد، رانا بعاد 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 بعاد، صح، بعاد كل البعد على شهر رمضان. اتقوا الله، اتقوا الله، ما تكونوش ملهوفين وما تصوموش بكروشكم. اللي يصوم يصوم لله قبل كلش، لله يصوم على اساس انه يتعبد، لأن الصيام عباده تانيك، والصيام جهاد النفس تانيك. كي تمتنع الاكل والشرب وتمتنع الشهوات، لازم تاني تمتنع على الشجار، تمتنع على الغضب، تمتنع عن قول الزور، تمتنع عن الشتيمة. هذه تاني داخله في الصوم. الصوم ماهوش غير جوع وعطش. خوتي، انا نحبس هنايا، sinon sûr et certain déraper في مسالك اخرى. À la prochaine fois ان شاء الله خوتي، في الامان، وربي يهديكم، ربي يهديكم.